الآن الوقت صباحا أعزائي المستمعين، أعزائي المشاهدين، وقتا ممتعا مع برنامج شخيرك ونسني. معنا أول اتصال. ألو. الو، ويا قندس من بغداد. دمرتني ذبحتني يا أخي. يا اخي ما تقول ناس نايمه تحكي من الصبح شكو. شخيرك واصل ذاك الصوب. ايبا على اساس انت شخيرك هسه فيروزي. شوف شخير نعسان. شبيه شخيرة؟ الله صدق لا قال بالمثل حان انت تاكل شخيره.